الارض هي هذه، من داك البريك اللي ما مصبوغش، الواجهة ديالها كاملة هذه مشات فوق الكودرون، فيها هكتار ونص، فيها مكانه كترفيل البير، l'entrée ديالها هي هذه. فيها الدار هادي. الدار هادي، هادي فيها صالون، هادي cuisine، هذا صالون اخر، هادي بيت اخرى، كتخرج اللور ديالها، هاد الدروج الفوق، هذا اللور ديال الدار، فيها هاد الكرسه هادي تقليدية. كتخرج عاوتاني اللور، فيه la piscine كبير، هذا piscine صغير، كتجي هنا كتلقى piscine كبير، وهذا خصو شوية النقا، والارض كاملة شاده من هنا من هاد السور حتى la fin ديال داك السور لهيه كامل، راه هو فيها هكتار ونص، شاده الحدود ديال ديك الفيرما. اي تبارك الله كامل داك السور، زيد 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 هاد الجهة هادي من الفيرما، ديك البلاصة اللي فيها الزيتون كاملة فيها الزيتون، واجهه ديال الطريق كذلك هذيك، وهنا فيه الشجر ديال الحامض، خصهم شوية د النقا يتشفر قدامهم ويتنقاو. فيها البير، هذا اللور ديالها، هادي الدار من اللور، هنا الدار من الجنب، كاين هاد الباب كذلك كيخرج لجهة أخرى كذلك، هنا كذلك تبارك الله باقي التواسع. هنا تيقول ليه الرويس قريب لسيدي بيبي واحد 10 دقائق حدا بن قمود، الكودرون حتى لهاد الدوار، الأرض كاملة تبارك الله هادي راه كلها. الشجر ديال الحامض كاملهم، كاين كذلك هاد السور، هاد السور هذا منفصل، فاصل ما بين الدار وما بين هاد الأرض أخرى كذلك، كامل هاد الأرض هادي تابعة لهاد الدار هادي. نجيو هنا نطلعو للسطح، تبارك الله الجو رائع هنا. الدار من الداخل، نطلعو للدروج، بسم الله. هذا السطح ديال الدار، هذه من جهة البحر كامل تماك البحر. هذه الدار من الفوق، تبارك الله الدار من داك الباب وانت غادي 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 غادي، زيد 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 حتى لاصيغ، ومن لاصيغ عاوتاني تم راجع غادي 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 مع لاصيغ داك البريك حتى لديك البلاصة راه هي اللي فيها البريك، حد البريك، السور ديال البريك، وتم راجع عاوتاني وراجع مع السور. ورجع مع السور هنا، ثم رجع مع السور، تمشي عاوتاني للسور حتى للحدود. الكودرون قدامها. هادي الدار من الفوق، هي الجردة ديالها اللي قدام الدار.